من برا الله الله ومن جوا يعلم الله. والتنين الذي كنا نتخيله على هذه الهيئة لا يعدو أن يكون من الداخل أكثر مما هو ظاهر في هذه الصورة. على مدى العقود العديدة الماضية تطورت الصين بطريقة سريعة من دولة فقيرة بطيئة النمو إلى قوة اقتصادية عالمية. ولعدة سنوات لم يناقش المتنبئون ما إذا كانت البلاد ستتفوق على الولايات المتحدة كأكبر اقتصاد في العالم، ولكن كان السؤال: متى ستتفوق عليها؟ إلا أن التنين الذي أرعب العالم بات يلتهم نفسه، ومصادر قوته ونعمته باتت نقاط ضعف ستودي به إلى الهاوية. فقنبلة الدين المتعلقة بالعقارات على وشك الانفجار، وسياسة الطفل الواحد أصبحت ثلاثة، لكن القرار أتى متأخرا. وهنا أن تصل متأخرا لا يعني أنك ستنجو، وإنما يعني أنك لن تصل أبدا. وهي إشارة كافية لمليارديرات الصين ليبدأوا بالتخطيط لعملية هروب كبيرة تفوق بذكائها خطط مايكل سوكوفيلد. وبينما يتحدث الجميع عن زخرفة التنين الصيني الذي يبدو بأوج عظمته، نحن هنا لنحدثك عما يجري داخل التنين. فالأعمدة التي يتكئ عليها تتهاوى واحدة تلو الأخرى، وإذا أردت لهذه الأعمدة أن تصمد فأنت بحاجة إلى قوة الشباب. وهنا مربط الفرس. الصين هي القوة التي ستحكم العالم. رأي قد يتفق عليه الكثيرون، لكن آخرين أبدوا رأيا آخر، وفي أسبابهم نروي لكم حكاية سقوط التنين العظيم. لكن قبل أن نبدأ، وكما عودناكم بتقديم فيديوهات استثنائية بشكل مميز، ننتظر دعمكم عبر الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو. منذ عام 1978 ارتفع الناتج القومي الصيني أكثر من 40 ضعفا، وتحول من بلد يعتمد اقتصاده على الزراعة إلى دولة تصدر للعالم كل احتياجاته من الإبرة إلى الصاروخ، فتحولت إلى مصنع لا يمكن للعالم أن يستغني عنه، وبلد يملك أضخم احتياطات مالية في العالم، وأكبر قوة بحرية نسبة إلى عدد السفن. بعد انسحاب أمريكا المفاجئ من أفغانستان ودخول روسيا في حرب مع أوروبا والعالم، أصبحت الصين محط الأنظار لكونها القوة المستقبلية التي ستحكم العالم. وتسعى الصين لتحقيق هذه الغاية على عجلة من أمرها، وقد ساعدتها الظروف على هذا الصعود الكبير، مثل الانفتاح على الولايات المتحدة عام 1971. واتخاذ أمريكا كحليف هو المفتاح الذي اعتمدت عليه الصين لتحقيق هيمنتها الحالية. وكان توقيت هذا التعاون مثاليا، لأنه خلال هذه الفترة نمت التجارة العالمية بشكل مضاعف، لتصبح الصين الورشة الصناعية التي يعتمد عليها العالم في كل شيء. أسباب كثيرة ساعدت الصين على هذا الصعود السريع، لكنها أصبحت اليوم غير متاحة. سياسة الطفل الواحد. مع بداية استلام الحزب الشيوعي للحكم في الصين، شجع الحزب السكان على إنجاب المزيد من الأولاد، فارتفع عدد سكان الصين بنسبة 80%، لتتراجع الصين قليلا وتبدأ بتطبيق سياسة الطفل الواحد عام 1979، بعد أن زاد عدد السكان إلى 969 مليونا عام 1980، وذلك بعد أن كانوا نحو 540 مليونا عام 1949. وتم تطبيق القرار بشكل صارم مع نظام غرامات للمخالفين وإجراء عمليات الإجهاض القسري، وإذا لم يدفع الوالدان الغرامة فلا يمكن تسجيل الأبناء الثانيين في نظام الأسرة الوطنية، مما يعني أن الأولاد غير موجودين قانونيا، وبالتالي لن يتمكنوا من الوصول إلى الخدمات الاجتماعية مثل الرعاية الصحية والتعليم. قلل هذا القرار عدد المواليد في الصين على مر السنين بنحو 400 مليون، لكن نتائجه الإيجابية التي حققها في البداية ستتحول إلى كارثة لن تتمكن الصين من تفاديها، لتلجأ الصين عام 2016 إلى إنهاء سياسة الطفل الواحد وتسمح للمتزوجين بإنجاب طفل آخر. لم يحقق هذا القرار النتائج المرجوة، لذا عادت الصين وأصدرت قراراً آخر عام 2021 يسمح للعائلات بإنجاب 3 أطفال،
وذلك بعدما أشارت الإحصائيات الرسمية إلى أن المواليد انخفضوا في الصين من 14,500,000 في عام 2019 إلى 12 مليونا فقط في عام 2020. كما أن النساء الصينيات يعانين من انخفاض معدل الخصوبة، والذي بلغ 1.3 طفل لكل امرأة، وهو أقل من المستوى المطلوب لاستقرار السكان، والبالغ 2.1. لم تكن سياسة الطفل الواحد فاشلة في بدايتها، بل تزامنت مع صعود الصين القوي، فكان القرار المناسب في التوقيت المناسب، حيث امتلكت الصين الطبيعة السكانية المثالية التي توافقت مع خططها. فقد كان لديها 10 بالغين قادرين على العمل مقابل شخص متقدم بالسن، وهي نسبة مرتفعة لم تشهدها أي دولة في العالم. فالنسبة التي تملكها بقية الدول هي 5 شباب مقابل مسن واحد. وبالرغم من عدد سكان الصين الضخم، فإنها لم تحتاج إلى الاستعانة بدول أخرى، وذلك لقدرتها على الوصول إلى جميع الموارد الموجودة في البلاد، مستفيدة من توافر الأيدي العاملة الرخيصة. لكنها في المقابل خسرت هذه الأفضلية بسبب سياسة الطفل الواحد. وخلال السنوات القادمة ستفقد الصين نحو 70 مليون مواطن صيني عامل، وفي المقابل سيزداد عدد المسنين إلى نحو 130 مليونا، وستكون نتائج ذلك كارثية على الاقتصاد الصيني، حيث سينخفض الناتج الإجمالي الصيني، ويرافق ذلك إنفاقا هائلا على المسنين المستهلكين فقط. الجفاف والفساد. بسبب موجة الجفاف التي اجتاحت العالم، أعلنت الصين مؤخرا عن خروج 66 نهرا عن الخدمة، ليتجاوز عدد الذين يحتاجون إلى دعم حكومي مباشر نحو 780 ألفا. وخلال شهر يوليو فقط تسبب الجفاف بخسائر قدرها 340 مليون جنيه استرليني، مما أثر على 5,500,000 شخص. وبسبب نقص المياه، فإن الصين على وشك أن تخسر 40% من المحاصيل الزراعية. كما أثر الجفاف على طرق الشحن وإمدادات الطاقة الكهرومائية، لتخرج بذلك عدة مناطق في الصين عن الخدمة، ويصبح تشغيل المعامل أمرا مستحيلا. هذا وتضخ الصين سنويا بدءا من عام 2003 مليارات الدولارات من أجل معالجة نقص المياه في المناطق الشمالية. لكن وأمام موجة الحر الأخيرة، فقد ظهر العجز بشكل لافت، وبسبب الاستخدام المفرط للموارد بدون ضوابط بيئية، أصبحت الصين أكبر مستورد في العالم للمنتجات الغذائية. ولكي تعود الصين إلى ما كانت عليه قبل عقود، فهي بحاجة إلى استثمار رأس مال أكبر ب3 مرات. ويأتي الفساد أيضا ضمن مجمل الأزمات التي تعصف بالبلاد، وذلك بسبب المحسوبية وفقدان الشفافية وغياب القانون. كل هذه الأمور أدت إلى تفكير رجال الأعمال بالهروب خارج البلاد، خاصة بعد الحملة التطهيرية التي شنها الرئيس شي جي بينغ ضد الفاسدين، والتي تبين فيما بعد أنها حملة انتقائية استهدف فيها حلفاء القائد الصيني جيانغ زيمين. أدت هذه الحملة التعسفية إلى قتل روح الإبداع لدى الشباب الصيني، وجعلتهم يعيدون حساباتهم كثيرا قبل المغامرة في المشاريع الاقتصادية. أمر آخر ظهر مؤخرا من شأنه أن يشكل بوادر نهاية الحكم الشيوعي للصين، وهو ظهور مجموعة كبيرة من تجار الأعمال الصينيين والذين تربطهم علاقات تجارية مع أمريكا. ترفض هذه المجموعة فك الارتباط عن الولايات المتحدة، وقد ينشأ في المستقبل صراع بين هذه المجموعة وداعميها داخل الحكومة وبين الزعيم الصيني. انهيار العقارات. إذا قمت بزيارة الصين ورأيت مدنا حضرية كاملة فارغة من السكان، فلا تتفاجأ ولا تنصدم، فأهلا بك في انهيار سوق العقارات الصيني. 65 مليون شقة فارغة في الصين، حتى الأشباح لا تسكنها، وذلك بسبب الأزمة التي يعاني منها القطاع، والذي يساهم سنويا بنحو 30% من الناتج الإجمالي الصيني. وتكمن مشكلة سوق العقارات الصينية بأن المشتري والمطور على حد سواء يحصل على القروض من أجل الشراء أو البناء، وتعتمد شركات البناء على المبيعات المسبقة، حيث يشتري الصينيون منازلهم قبل بدء البناء ويسددون ثمن الشقة من القروض.
وتشكل المنازل غير المكتملة في الصين ما مساحته 225 مليون مترا مكعبا. لكن وبسبب الأزمة التي تعاني منها البنوك الصينية وارتفاع أسعار المنازل والتضخم الحاصل في العالم، كل ذلك جعل شركات البناء تتوجه إلى البنوك المفلسة للتزود بالمزيد من المال، والبنوك بدورها رفضت إعطاء شركات البناء المال. وهنا بدأت الأزمة، حيث فقد الناس ثقتهم بالبنوك وبشركات البناء، ونظموا اضطرابات في أكثر من 100 مدينة صينية للامتناع عن دفع المستحقات، خوفا من أن المنازل قد لا تسلم لهم، وذلك بعد إفلاس الشركات العقارية. ومما أقلق الصينيين أكثر وأكثر هو اقتراب أكبر شركة عقارات في الصين من الإفلاس، وهي شركة تشاينا إيفرجراند، وذلك بسبب عدم قدرتها على دفع ديونها والتي بلغت نحو 305 مليارات دولار، وذلك في نهاية عام 2021. وبما أن أصحاب المنازل يمتنعون عن الدفع، فإن شركات العقارات الصينية قد تعلن إفلاسها في نهاية المطاف، لأن دفعات السكان هي التي تساهم في عمليات البناء. كل هذه الأسباب التي بدأت بوادرها قبل سنوات جعلت النخب الصينية تضع قدما لها في الصين وأخرى خارج البلاد، ليكونوا مستعدين للهرب مع أول انهيار يظهر للعلن، حيث يلجأ أثرياء الصين إلى إرسال نسائهم إلى أوروبا وأمريكا للولادة من أجل الحصول على الجنسية، كما أنهم يرسلون أولادهم للتعلم هناك والبقاء في تلك البلاد. برأيك، هل نشهد سقوطا عظيما للتنين الصيني، أم أن الإدارة الصينية التي طورت البلاد قادرة على انتشاله من أزمات يبدو أن لا حل لها؟